السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ألمانيا النازية كانت التعامل مع اليهود كي تعتبر جريمة. اليهود كانوا كيعانوا من الاضطهاد ومن العنف. ما كان حتى شي ألماني بإمكانه يقدم المساعدة لليهود، لأن العواقب كتكون وخيمة جدا، إما الطرد من العمل أو الترحيل من المنزل، أو ربما الطرد من العمل والترحيل من المنزل. لكن كان هناك رجل أعمال ألماني يدعى أوسكار شيندلر، اللي كتنسب ليه بأنه انقذ أزيد من 2000 شخص من اليهود من معسكرات الاعتقال والموت خلال الحرب العالمية الثانية. كان كيخدمهم في المصانع ديالو بحجة نقص اليد العاملة، وبأنهم كيدعموا المجهود الحربي للدولة الألمانية. كانوا هاد اليهود التخصص ديالهم هو صناعة الذخيرة وصناعة الأواني. كانوا اليهود كيصنعوا أي شيء بإمكانه أنه يساعد المجهود الحربي للدولة الألمانية. أوسكار شيندلر كاين اللي كيعتبروا بطل إنساني أنقذ اليهود في فترة ما كيتجرأ حتى شي شخص على أنه يفكر في مساعدة اليهود، وكاين اللي كيشوفوا على أنه استغل اليهود لتحقيق المزيد من الثراء. فيديو اليوم إن شاء الله غنتكلم على أوسكار شيندلر، إنسان في زمن الحرب. معكم أنس من فيديو جديد. رجاء قبل ما نبداو اشتركوا في القناة وفعلوا خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا، ولايك إذا عجبكم المحتوى بالطبع. نبداو على بركة الله. بالمناسبة كاين فيلم كيحكي عن قصة أوسكار شيندلر والطريقة اللي كان كيساعد بها اليهود وإنقاذهم من الموت. هذا الفيلم هذا هو شيندر ليست، قائمة شيندلر. هذا الفيلم كيتعتبر من أنجح وأفضل الأفلام في تاريخ السينما بتقييم 9.0 على IMDb. أوسكار شيندلر تولد سنة 1908 في تشيكيا، يعني الدولة المحايدة لألمانيا، وفي 18 من العمر ديالو تم تجنيده في الجيش تشيكوسلوفاكيا لمدة 18 شهر، يعني عام ونص. وفي سنة 1923 أي الأزمة الاقتصادية العالمية هنا ضرت المصالح المادية لآل شيندلر، وهنا قرر على أنه يرحل إلى ألمانيا. وفي الفترة النازية كان عضو في الحزب النازي ورجل أعمال استفاد من الحرب، وكان ضالع أيضا في الأعمال الجاسوسية. أوسكار شيندلر كان شخصية مستهترة جدا، كان متزوج وكانت عنده علاقات كثيرة مع النساء، لدرجة أنه كان عنده 2 أولاد خارج إطار الزواج. وهذا الأمر كانت عارفة الزوجة ديالو إيميلي، واللي صرحت بأن أوسكار شيندلر بالرغم من الخيانة ديالو والكذب ديالو والخداع ديالو، إلا أنه كان إنسان طيب وكان كيحب مساعدة الناس. يعني أوسكار شيندلر كانت فيه الصفات الجيدة والصفات السيئة. كان براغماتي وخائن ومخادع وكذاب، وأيضا كان محب للخير وكيقدم المساعدة للناس. الشيء الوحيد اللي ورثه أوسكار شيندلر من الأب ديالو هو حبه وإدمان ديالو على الكحول. الحياة الزوجية ديال أوسكار شيندلر كانت غير عادية كباقي الأزواج. أوسكار شيندلر بعد صعود الحزب النازي إلى السلطة أصبح كيتقرب من كبار الحزب وأجهزة الأمن. كان أوسكار منغمس في أعمال جاسوسية لصالح ألمانيا. أوسكار كانت في واحد الطبيعة خبيثة للغاية، وأنه كان براغماتي بامتياز، هو دائما مع الرباح والولاء ديالو دائما للقوي. أوسكار شيندلر صرح بأنه كان ضد الجاسوسية، إلا أنه كان مجبر لأنه كان له ديون وكان مدمنا على الحفلات والشراب. سنة 1938 أوسكار شيندلر جاب الربحة. ألقت السلطات تشيكوسلوفاكيا القبض على أوسكار شيندلر بتهمة التجسس، وهنا تم الحكم عليه بالإعدام باعتباره خائنا. هنا دخل هتلر وأنقذه من الإعدام. كيقولوا على أن الإنقاذ ديالو كان قبل أيام من تنفيذ الحكم الإعدام عليه، بعد ضم إقليم السوديت إلى ألمانيا بموجب اتفاقية ألمانيا وبريطانيا وفرنسا وإيطاليا في ميونخ 28 من شتنبر 1938. أصبح الآن شيندلر مواطنا ألمانيا في إقليم السوديت. بعد اندلاع الحرب العالمية الثانية الكل كيعرف مصير اليهود والشيوعيين في كل من ألمانيا والنمسا وفرنسا وبولندا والدول اللي احتلها الفيرماخت. هنا استعمل أوسكار شيندلر الموهبة ديالو الوحيدة، وهي استغلال الأزمات، وحاول لأنه يخرج من الحرب بأرباح مادية. وبما أن أوسكار شيندلر منخرط في السوق السوداء، بالمناسبة أوسكار شيندلر هو اللي تكلف بجلب الزي العسكري البولندي المسروق. هاد الزي هو اللي لبسوه مجموعة من الرجال وهجموا على مباني ألمانية على الحدود، وهنا اندلعت الحرب العالمية الثانية. وبما أن الحرب اندلعت، فالشيء الوحيد اللي غادي يسعى ليه أوسكار شيندلر هنا
هو الحصول على غنائم الحرب. شندلر استولى على شقة كبيرة ومفروشة كانت مملوكة لعائلة يهودية ثرية، وكمل العمل ديالو في عالم الجاسوسية والعمل في سوق السوداء. شخصية أوسكار شيندلر كانت معقدة كما أشرت في السابق، معقدة جدا. رجل متزوج عنده العلاقات كثيرة مع النساء، مدمن على الكحول والحفلات والسهر، منخرط في أعمال الجاسوسية والسوق السوداء، مهووس بالمال والرشوة. في مدينة كراكوف البولندية شهد أوسكار شيندلر مآسي اليهود، نساء وأطفالا وكبار السن والمعاقين. هنا ظهرت إنسانية أوسكار أخيرا. بولندا استولت العادة على مصنع للمينا في كاركوف، أيضا كان مملوك لعائلة يهودية. هنا استعمل المعارف ديالو وعقد صفقة مع الجيش لتزويده بأواني المطبخ. في البداية كان كيشتغل عنده 7 يهود فقط. مع نمو الأعمال المصنع أصبح في حاجة ماسة إلى العمال. هنا جات فكرة في تشغيل اليهود. على كل حال اليهود أرخص من توظيف البولنديين، هذا من جهة أخرى إمكانه على أنه يوفر لهم الحماية من معسكرات الاعتقال، وبالتالي عصفورين بحجر، توفير المال وتوفير الحماية لليهود. لكن الصعوبة هنا في تشغيل اليهود. تشغيل اليهود ليس بالأمر السهل، وبما أن أوسكار ضالع في الرشوة وفنان في هذه الأمور، فقد استطاع رشوة الكثير من المسؤولين النازيين المحليين، وكان على الرأس ديالهم الكوماندار أمونغوت. هذا الشخص كان قاسي جدا، وهو مدير معسكر بلاصوف، أحد معسكرات الإبادة في بولندا. هذا الشخص هذا كان مريض نفسي وكان مضطرب وكان مجرم. هنا بدات كتبان إنسانية شندلر، بحيث أنه خصص حصص غذائية للعاملين في المصنع، وبالتالي زيادة المصاريف ودفع هذه الحصص الغذائية من ماله الخاص. هنا كان بإمكانه إجبار اليهود على العمل، واللي يتم استبداله برجل آخر. لكن كانت حياة العمال داخل المصنع أفضل بكثير من خارجه. كانت القوات الألمانية كتفنن في تعذيب النفسي لليهود كاركوف. هنا كانت العلاقة ما بين أوسكار شيندلر وأمونغوت هي علاقة مصلحة. أوسكار شيندلر كيقدم الرشوة والمال والمجوهرات، في المقابل أمونغوت كيقدم له خدمات. هنا كان اتفاق ما بين أوسكار شيندلر وأمونغوت بأنه ينقل المصنع إلى داخل المعسكر، بشرط على أن يكون المسؤول الأول عن هاد اليهود هو أوسكار شيندلر. يعني البلطجة ديال قوات اس ما تطبقش على اليهود اللي في المصنع. هنا كتبان إنسانية ديال أوسكار شيندلر. التعامل مع الأشخاص الساديين والحمقى والمضطربين نفسيا مثل أمونغوت كان بإمكانه على أنه يتم التفسير ديالو بشكل خاطئ، وأمونغوت كان بإمكانه على أنه يكتب تقارير على أوسكار شيندلر بأنه كيساعد اليهود، وبالتالي كان ربما على أنه يتم اعتقال أوسكار شيندلر بتهمة حماية ومساعدة اليهود، خصوصا على أن الأمور ازدادت صعوبة مع تقدم الجيش الأحمر نحو بولندا. وفي شهر أغسطس 1944 تم إصدار الأوامر لأمونغوت بنقل المعسكر بلاصوف إلى المعسكر السيء السمعة أوشفيتس. هنا قدم أوسكار شيندلر التماس أنه ينقل المصنع إلى مدينة بروليتس بحجة على أن هاد العمال كيدعموا المجهود الحربي للفيرماخت، وكيحاول يقنع المسؤولين بأن التخلص من يهود المصنع كيضر المجهود الحربي للدولة الألمانية. على كل حال تم الاستجابة للطلب ديالو، وهنا قال له أمونغوت كتب لائحة الأشخاص اللي انت باغيهم، ومن هنا جات لائحة شيندلر ليست. وكانت هذه اللائحة فيها العديد من الأسماء رجالا ونساء. هنا كنلقى واحد السوء فهم كبير جدا. الرجال مشاو المصنع، أما النساء اللي في اللائحة مشاو إلى أوشفيتس، بمعنى مشاو إلى الموت مباشرة. هنا جرى أوسكار بأقصى سرعة باش ينقذ النساء، ورسل السكرتيرة ديالو لإنقاذ هاد النساء من المعسكر أوشفيتس. ومنين مشات السكرتيرة ديالو ترجع هاد النساء، كان تحرير كل امرأة كيدفع فيها أوسكار شيندلر 7 ماركات. هنا نقدر نقول بأن أوسكار شيندلر بدا كيشعر بالمسؤولية تجاه اليهود. أوسكار هنا بدا كينقذ الناس من معسكرات الموت، وبدا كيتم ترحيلهم إلى المصانع الخاصة به. أحد المرات تم نقل ما يقارب من 120، وأثناء الوصول كان 13 يهودي قد مات. كانت طريقة نقل اليهود صعبة جدا وغير آدمية، لا ماء لا أكل، وزيد على هادشي البرد الشديد. كان العرف السائد هو حرق الجثث، إلا أن أوسكار شيندلر أمر بدفن هؤلاء دفنا لائقا
مع كامل الطقوس اليهودية. هادوك 107 اللي بقاو كتب لهم الله عمر جديد بعد ما كانوا جائعين ومرضى بسبب البرد الشديد والجوع. ألمانيا النازية كانت في الأواخر 1944، أي قبل أشهر من الهزيمة الكلية لألمانيا النازية. كان الكل مراقب، كل الأجهزة الأمنية والاستخباراتية متوترة، ولا تعاطف مع الخونة أو الأشخاص اللي كيتصرفوا ضد إرادة الحزب. كان أوسكار شيندلر أي تصرف كيديروا لإنقاذ حياة اليهود، كيقدم مبالغ مالية كرشوة للمسؤولين وأجهزة الاستخبارات لحماية ديال نفسه ولحماية اليهود. هنا هزيمة ألمانيا ما هي إلا مسألة وقت. الكل يعيش الرعب بما فيهم أوسكار شيندلر. الخوف ثم الخوف من أن يأتي الأمر بقتل جميع اليهود اللي في المصنع، وربما يتم قتل حتى أوسكار شيندلر. في ظهر فيلم قائمة شيندلر بأنه تم إصدار الأوامر لقتل اليهود المصنع، إلا أن شيندلر وقف موقف بطولي ومنع من قتل اليهود. بعد هزيمة ألمانيا تمكن أوسكار شيندلر من إنقاذ أكثر من 1000 يهودي. بعد الحرب كان أوسكار قريب من السجن بسبب أنه كان كيستغل اليهود وبأنه ارتكب جرائم ضد الإنسانية. لولا تدخل اليهود اللي شهدوا له بحسن المعاملة وبأنه كان سبب في إنقاذهم من الموت. فيلم شيندلر ليست كيظهر بأن اليهود جمعوا الذهب اللي كان بقى عندهم وهداوه خاتم ذهبي منقوش فيه: من أنقذ نفسا فقد أنقذ العالم بأكمله. صرح أوسكار شيندلر بأنه فخور بإنقاذ اليهود وبأنه نادم على عدم إنقاذه المزيد من اليهود من الموت. فر أوسكار والزوجة ديالو إيميلي. أوسكار شيندلر حاول اللجوء إلى أمريكا، وبما أنه كان عضو سابق في الحزب النازي تم رفض طلب اللجوء ديالو. بعد ذلك مشى إلى الأرجنتين كما داروا بزاف من مجرمين الحرب النازيين، وفي سنة 1957 أعلن إفلاسه بعد ما كان مليونير. شل الزواج ديالو مع إيميلي ورجع إلى ألمانيا الغربية. عاش الحياة ديالو فقير جدا، مع عمره ما استمتع بالثراء مرة أخرى. هنا قدموا له اليهود المزيد من المساعدات المادية احتراما وتقديرا له وامتنانا على المساعدة ديالهم في الفترات العصيبة. أوسكار شيندلر الشيء الوحيد اللي كان كيسعى من أجله هو المال. كان شخص كيبغي غير المصلحة ديالو، لكن شوف سبحان الله، هذيك الأموال كلها اللي جمعها أنفقها على اليهود. بعد إفلاسه استمر في إدمانه على الكحول. هنا جاء الدور ديال اليهود في دعمه ماديا. مات أوسكار سنة 1974. بعد وفاته تم تكريمه بوسام الاستحقاق من قبل الحكومة الألمانية الغربية. ظل أوسكار شيندلر أسطورة تحترم عند اليهود الذي أنقذهم. فعلا أوسكار شيندلر كان سكيرا خائنا مخادعا وبراغماتيا، لكنه كان إنسان بضمير حي. نازي أنقذ اليهود. تم دفن جثمان ديالو في مقبرة الكاثوليك في جبل صهيون. أخيرا الطريقة الوحيدة اللي كان بإمكانه إنقاذ حياة اليهود هو استغلالهم في المصانع لإبعاد الشكوك أجهزة الاستخبارات. أما الكوماندار أمونغوت فتم إعدامه شنقا. إلى هنا كنتهي هذا الفيديو. أتمنى أن ينال الموضوع إعجابكم، وما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة مع تفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديدنا. دمتم بأمان الله وحفظه. إلى اللقاء. شكرا لكم.